و من این نیرو رو بده که این کار رو و مجازات شما اعدام است. قانون خداست. بسته دیگه، بریم کنار. بسته. نه تو رو خدا نکنی. برو کنار زن. یه سنگ دیگه بدی. خدایا به تو متوسل میشم، از گناه این دختر هرزه بگذر. ببخش. خدا قاتلا کثافتا. کثافت لکن. الله اکبر، الله لا اله الا الله، محمد رسول الله. بزنیم پسرا، بزنیم به امان خدا. الله اکبر. واقفين آلافات مؤلفة. من اشوف هاي الصورة انا يعني احساسي انه يقول لي ما يقصون ايد اي واحد، يعني هذا كلام العالم. فانا امشي بالسوق يعني بس اشوف واحد اثنين يدحقون علي اعرف ايش يقولون. اريد اصلي، فتحت القميص هذا ظل هذا الردن اللاخ. قلت له واحد والله ما تقدر بس تلحق يا القوشة، قال لي والله ما الصنعة ما تستفاد منك بيد وحده، لانه تعرف تشكوش لازم تلزمه. Father, stay with me. Don't leave me.